السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو سريع بعد مباراة المصري والزمالك واللي انتهت من شوية صغيرين. النادي المصري ليه ركلة جزاء واضحة في الدقيقة 12 لصالح دغموم نتيجة دفع واضح من مدافع الزمالك لدغموم داخل ال 18 اللي كان رايح ينفرد بالجون، واللي كان ممكن يبقى فيه من الهجمة هدف، كان ممكن تصفر عن هدف يبقى له جو تاني خالص في الماتش. احنا مش هنبطل الاحتواء في التحكيم في مصر. انا لا بقول حكم للاهلي ولا بقول حكم للزمالك. من فضلك خليك فير، من فضلك يا كابتن يا امين يا عمر، انت وكل الحكام من فضلكم، انتوا فريق تالت، ارجوكم. انا كنت حكم وعيب في حقنا كلنا. احنا مش تبع حد ومش بنحكم لحد، ولو مش شايف يبقى ارجع للفار. انما كرة زي دي حضرتك ما تروحش تبص على الفار. ايد مدافع الزمالك مفروده وواضحه انه دافع المهاجم بتاع المصري. كده مش نافع يا جماعه. احنا كده كل يوم اخطاء في الماتشات ووضع مش كويس. نتيجه الماتش بتاثر، بتمشي جهاز وبتوقف احوال لعيبه. بلنتي للمصري واضح وصريح، ولسه احنا واضح ان في ناس في ظهر نادي الزمالك مش راضيين يسكتوا. عايزين نشتغل بما يرضي الله من فضلكم. عايزين كورة، عايزين تحكيم بما يرضي الله، لا للأهلي ولا للزمالك. احنا تعبنا كفاية كده، احنا تعبنا. عايزين نتفرج مرة على فير، عايزين نشوف عدالة تحكيمية في الملعب. مش موجودة خالص، مش موجودة خالص. انا مش امتى ده بلنتي خطأ مؤثر في الماتش، خطأ مؤثر في الماتش، خطأ مؤثر في الماتش، وعليه العوض من العوض. السلام عليكم ورحمة الله.